هي الفعل. وريضة. والله خير الناكرين. داك الشيء اللي كاين، خليهم اخويا. قال لك اذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. تبارك الله، صدق الله العظيم. فهمتي؟ كاسي عابدي، والله ما شاء الله على كلامك. راه هو راه ماشي فقيه بالطريقة الحقيقيه، هو مجرم، هو مجرم. الشك مغدد عليه. وياه، حالف فيه، والله حتى حالف فيه. ياك وردة؟ السلام عليكم. وعليكم بعدا كي السلام. داير؟ لاباس اختي، كيف عليكم؟ دايره؟ لاباس عليك؟ ها؟ كلشي مزيان؟ دايرة مع الحمد الصحه؟ لله. كلشي مزيان. سلام. الحمد لله اختي، الله يسلمك. مرحبا اختي، عندك انت ما تقولي لنا على التفاهة والتافهين؟ انا ضد هذا الشيء، انا هذا الشيء بدون بعدا ذكر ما الاسماء. كرهناش الله يجازيكم نطلعوا بحال بخير، هكا نفضل ما تقولوا ونهضروا في شي تجيبوا حاجة سميت حتى شي زوينه، واحد، هذاك الشيء نهضروا شي نهضروا. حاجة اللي نفع البلاد في شي حاجه. اما باش تطلع تتزوج، شوف اللي بغى يتزوج راه غيتزوج، طلع انت تتزوج راه يتزوج هو. يهديك. بنادم يولي يهضر شي هضرات ماشي هو هذاك. الصراحة السوشيال ميديا خصهم يصفيو منا والله. كلشي ولا كيشوف غير المال، غير الفلوس. غير الفلوس. الناس والله الا ولا طامعه غير هذاك الشيء اللي كاين. عينهم تغمضوا صافي. ولا حتى اللي كيدعموا خصهم شوية د العقل باش ما يعاودوش يدعموا الناس. هذاك الشيء اللي كاين، الفلوس طغات على كل شيء، الله يسلمك، لا مبادئ لا حتى شي اسمح لي. حاجه. واحد دار الغلطة وعاود عاود الغلطة ديالو، الانسان خصو يتعلم من الغلطة ديالو. بحال دابا هذيك البدوية وبناتها فين زايدين، فين غاديين، فين ماشيين، فين واصلين؟ الله يستر. الله يستر. الله يستر. باقوا الفلوس صافي، ما بقاوش، تعماو. بزاف. شتي انا اللي كيعجبني بزاف داك علي وداك وصال، مرتو وصال. والله ما كنعرفهم أنا. دابا كاين انا بزاف ما كيطلعش لي انا هادشي، والله ما نكذب عليك، هادو كاع اللي قلتي ما عرفتهم. ولا هذاك علي شنو فاش كي من الشام هذاك، الله يعمرها دار هو ومراته. عرفت شحال هادي هما في هاد الشيء. قدام. عمري سمعتهم قالوا شي كلمه. محتواهم عمري زوين. سمعتهم تخاصموا. دايرين داك الشيء محتوى واعر زعما. صراحة الله يعطيهم. الله يعطيكم السلامه. ما تذكروش الاسماء باش فهمتي نبقاو حنا حياديين، ما تذكروش الاسماء. الله يعمرها دار داك الناس. لمحي ليهم وحنا غنفهموا، انت غنقمقمي وانا غنفهم. ماشي الاخر الباقي. ما كاينين الناس اللي دايرين محتوى زوينه، كاين بنات هكا، ماشي حنا غنعممو زعما. لا، الناس ماشي اللي بحال كيبغيو ينشطوا. ماشي الناس ماشي بحال يطلعوا بحال. ينشطوا مع راسهم. من طبيعة لا. الحال الناس ماشي بحال بحال، غير هو حنا باغيين المحتوى يتنقى. لا يتنقى، كنطلبوه يتنقى صراحة. هذاك الشيء. يبقى والناس داك الشيء هي زوين. تعاون، راه الناس خاصها تعاون. قالت لهم الاستاذة البقالي، قالت لهم خاصكم تعاونونا. باش غادي يعاونوا الناس؟ باش ما يبقاوش يدخلوا عندهم فقط، يعني ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. لا انا شوف دابا انا دخلت لعندكم لقيتكم تهضروا زوين، طلعت لعندكم. كنلقى شي تفاهه ما نطلعش لعندها. من طبيعة نضربهم الحال، شي حاجة. من طبيعة الحال ما غيشرفكش كاع تدخلي ولا تهضري ولا حتى حاجة. لا ما يطيحش بالمستوى ديالو حتى لهاد الدرجة على قبل جوج دريال. من ناقص شنو ما عيب الفلوس. كاع، عيب. ما بقاتش غير في الفلوس، راه كتشوهي ببلادك، راه البلاد ديالك كتشوهي بها والشعب ديالك كتشوهي به. بكلشي يعني داك الشيء راه المغرب كتولي كامل. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم ورحمة السلام. الله. إذا أمينة. مزيان، بخير هانيا. الحمد لله، الله يبارك فيك. منين اختي كتكلمينا، من أي مدينة ولا أي بلد؟ مدينة فاس. مرحبا فاس، بالناس أهلاً. ديال فاس، فاس. أهل فاس. مرحبا. الله يخليك، الله يكبر فاس فيك. يا فاس وكل شيء في فاس. اييه، انا كنتبع دائما الفيديوهات ديالك الصراحة، النصائح فاس يا فاس كيعجبوني. ويا زين فاس. بارك الله فيك فاس. اختي، الله يخطيك. ربي شكرا. يخليك. ما شاء انا الله. امينه كنت نتبع ملي كتغني. يعني مازال اختي كنغني، يعني انا غنتخلى على الغنى والنشاط. انا طلعت معاك شحال من مرة. انت أمينة، عارفاها وانا طلعت دابا ما معاك. عرفتهاش. انا ندخل نشوف كديري الامداح. لا. لا اختي، انا كنغني الغناء ديال لا لا، غير غنى عادي، غير غنى عادي. علاش من عادي؟ داكشي علاش ديال اختي هذاك البلاد. الغناء عادي؟ هذاك ماشي غناء كدير عادي. داكشي. لا لا، هذاك راه غناء تقليدي، راه هذاك هو الحقيقي. ايوا هذاك الغنى ديال البلاد ديالنا. ما فيه تطياح الهضره، ما فيه شي حاجة خايبه، تبارك كتفرج فيه الله. انت ما وعائلتك. قلتلكش، قلت لك غتغني وصافي، انا ما قلتلكش طيحت يا الهضرة. اختي قولي لنا، لا. عرفينا بداكشي اللي كديري. مرحبا، انا ندخل عندك هضره علينا. يلا ديري انا أمينة دخلت عندك. الحيانيه ودخلي التيك توك، اليوتيوب، الانستغرام، الفيسبوك، وتمتعي مع راساتك. انا دخلت دابا لتيك توك، وان شاء الله ندير لك متابعات في مرحبا. les réseaux اخرى. مرحبا لاله. يلا وقيلا يلا دخلتي عندي ماشي بزاف، ياك؟ انا ديما كنسمع لك، دائما كنسمع الفيديوهات ديالك كتهضر. الله يخطيك اختي، بارك الله. كتهضر لي كنسمع لك، بارك كيعجبني، كتعجبني الهضرة ديالك. شكرا اختي، بارك الله فيك. كما قالت الاخت، كما ما كانش الهضرة ديالك زوينة وطيبة ما غاديش نطلع عندك، ما كنمشي حتى عند واحد، ما بطبيعة كنمشيش الصراحة. الحال. الناس كندير ال live ديالي والناس كيجيو عندي انا. نعم. ولكن الا كان شي حد مؤدب كيف ما قلت، شو محتوى زوين وشي حاجة اللي زوينة اللي تقدر تسمعها هذيك. oui. كيف ما قلتو على هاد الزواج، الزواج راه ولا كلشي داير هاد الزواج، كلشي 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 ولا هاد المحتوى د الزواج. واش الزواج رجع باش لعبة لنا حد في يدين اختي الناس. امينه تزوج، تسمعوا تزوج باش لنا حد دار العرس حدانا وتزوج. حنا تزوجنا اختي، ولدنا ودزنا مشاكل ومهم، وتزوجونا والدينا. والله ما كان كاع هادشي. والتقاليد، ومشينا بالسلهام، ومشينا وبكذا وبالجلابه وبالهمه والشان. ورغم ذلك ما صدق شيء. والله الا عاد غادي كطلعي لل live وحل الكاميرا وبين شعرك وبين وجهك وبين هادي وبين هذاك وبين وي، وشنا الشرط ديالك وشنا. دابا حنايا ولينا نمشيو نشريو مثلا شي بيجامه تنخسرو نعز. غير الناس الانسان الله يهديهم. يتكل على الله، الزواج كيتكل على الله وصافي. بصح داكشي اللي كاين. الناس هربت على الدين بزاف والله. بزاف بزاف اختي، فقدوا البوصلة. كنقول لهم الناس فقدت البوصلة، ما بقاتش عارفه لا فين غاده، غاده وصافي غاده، ما بقاش عارفه حتى فين غاده. صافي هربوا صافي. والله غير بنت صغيرة صاحبتي صغيرة، مازال صغيرة بالهوشه ودايره الجواج. طلع انت، طلع انت، شنو عندك، شنو كتعلم، شنو كتسوى، شنو كتخدم، شنو حياتي نعاودها في يعني راه ولا بزاف كيدير هذا المحتوى، ماشي غير هذاك اللي قلنا قبيلة. لا ماشي غير هذاك. لا نعم كلشي خرج بهذا الشيء. لا كلشي خرج اختي لهذا الشيء، ماشي غير هو داك. كاينين شي شحال د اللايفات كنشوفهم دايرين هذا الشيء. شوفي كاينين شباب صغارين صاحبتي وعرفتي راه كيهضروا دايرين هذا المحتوى ديال الزواج زواج زواج. واش انت دابا غتزوج الناس؟ دابا انت عرفت شوف كتعرف شي تتلاقي اللباس ديالك وغادي تزوج جوج الناس اللي هما كيجوجوا من الله من السماء، وانت تزوجوا من ال live. عري الكاميرا، وقاحه هادي كتصور الوقاحة. والله العظيم واش عندك الدار واش والانسان اختي. شوف اختي امينه ما كتعرفوا ما يعرفوا، واش انت غادي تلح بواحد العافية؟ الانسان خصك تكون تعرفو وشنو عنده فين ساكن ودمناه. كتعرفيه 7 سنين وانتي كتعرفيه فيه، والنهار كتدخلي لدارو بحال اللي عمرك ما شفتيه وعرفتيه، كتلقايه حناش داير بك. اهلا وسهلا حورية حبيبتي، مرحبا. تعطلتي يلا دخلتي. اما عساك طلعي والله العظيم 5 ثواني عند فلان وحل الكاميرا، واش بغيتيها، واش عجباتك، واش عجبك، كيفاش عجبني ولا عجبته باش. اقسم بالله يقولوا الا باغي. لا كما قال السيد امينه، كما قال هذا السيد اللي كان كيتكلم قبل منكم، هادشي غير هادشي واقيلا غير خداع سينمائية كما كيقول جاني. هادشي ماشي بصح هادشي. شوف الحبيبة ديالي راه كاين لا زواج ولا راه باينة بالله العظيم، يا غير المشاهدة كيقلبوا عليها وكيقلبوا على الفلوس والصلاة على النبي. والله العظيم الا بصح ما يمكنش واحد غيتزوج بوحده غير مجرد في live شافها هكا. تي ممكن كما قلتي كتبقاي سنوات وسنوات طوال والعشرة وهادي، ويا ربي يا ربي والله العظيم. شوف انا صراحة انا كندير ال live، ملي كندير ال live كنغني، كنجلس بالكاميرا محلولة وكنغني، كنغني على الناس. شنو فرضوا عليا بان امينه ديري ال live ديال الزواج؟ لا سيدي انا ما نتعلقش ولا فيها نتفلق. قالوها لك بعدا. شحال الناس كيفرضوا عليا ندير live الزواج. مع العلم كيجيو عندي الناس بزاف تبارك الله، كتكون العوينة عامرة. داكشي علاش طلب وبزاف عندك المشاهدات. والله العظيم كنقول لهم نعلو الشيطان، انا ما نتعلق فين نتفلق، انا خليني بعيدة من هادشي، ما نقدرش على هادشي، الشيء صعيب. سيري لداكشي ضحك مع راسك ونشط والله الا انا دايرة محتوى ديالي كنغني الغناء ديال التقاليد د بلادنا، اغنية زوينة وكلمه زوينة كتجيبيها على راجل ولا على مراة، كتشرفني وكتشرف الناس اللي معايا. من ما كان انا ما كتجرح حد، ما قداش عليها. والله الا الانسان يكون في حاجة تيولي في حوايج. لا نطلعك انا، نطلع مراة نضحك عليها، وما مراة بحالي بحالها نضحك عليها انايا براجل عليها. والله الا بصح. لا كاين مسكين واخد الامور بجدية وهما كيضحكوا على الناس لا حول ولا قوة الا بالله، حرام عليهم والله. اقسم بالله العلي العظيم هذه واحد 3 ايام. دابا الناس كاينين جداد، بحال دابا كيطلع شي حد براني كيشوف ال live عامر تبارك الله، وسيده حله الكاميرا وجالسه ومجموعين عليها الناس، كيقول انا في عمري قدا وقدا كذا كذا شي، وراني طالب راغب. والبارحاين طلع واحد طلعناه، قلت للمشرف ديالي طلعوا، قال انا طالب راغب. فاش اخويا طالب راغب؟ احترمنا داك الكلام ديالو اللي كيقول، قال لي انايا كذا كذا في عمري قدا وقدا وخدام وكذا شي وهذا، وبغيت بنت الناس. تا هضر وساله، وقلت للمشرف ديالي خليني نهضر عافاك الله يرحم والديك. قلت له الاخ فلان دابا نتايا انايا شنو دايرة تماك الفوق؟ واش انا دايرة الزواج؟ راه انا دايرة الغنى، كنغني وكنتباسطو بعضياتنا وكنضحكو واحد ساعتين ولا 3 وكنمشيو بحالنا صافي، ما دايراش الزواج. ولكن انت ملي لحيتي وبغيتي نطلعوك احترمتك، انا راني بنت الشعب ما كنفرش هذا من هذا. oui بصح دايرة المشرف ديالي اللي كيقرا ليا التعاليق، اللي كيبلوكي لي، اللي كيحيد لي ستيل، واللي ضروري. ولكن كنحترموا الناس اللي كيحترمونا. انت كتبتي كتابه زوينة وقلتي خصك تتزوج، احترمناك، طلعتي عطيناك خو جوابك. انا خويا مرحبا بك، بغيتي تجي عندي تتفرج وتصنت وتفاجي وتضحك مرحبا بك. الزواج راه ما عنديش. انت قلتي هادشي هذا واحترمناك وسمعنا لك، قلتي انا بغيت بنت الناس ياك، واكيد راك انت ما غتجوجش من live. حنا احترمنا الهضرة ديالك وقدرناك، لان انا ما كنطيح حتى واحد، ولكن راه ما عنديش ال live د الزواج، حيت انا الا هضرت معاك على هادشي غدا غادي تعمروا عليا عباد الله ويبقاو يكتبوا ليا، غيجي واحد اخر ثاني. ها جواج جواج جواج، ولكن انا ما كنجوجش. دابا هذا بغاو يفرضوا عليك بطريقة غير مباشرة، يديروا لك هادشي ديال بغاو يدخل فهمت، يفرضوها عليا باش ندير لهم انا ال live ديال الزواج مع كتكون العوينة تبارك الله عامرة وكيكون دابا راه داكشي علاش، حيت كاينه المشاهدة داخلين الناس بزاف. وكاين شوفي كاين واحد لا امينه راه عصابات هادو على هاد الحساب والله العظيم، يعني كيدوروا في les lives وكيشوفوا الناس اللي عندهم مشاهدات كيدخلوا ليهم ينصبوا عليهم. واقسم بالله العظيم انا كنقولها لهم، كنقول لهم الناس شوفوا انا راني انسانه بسيطة، انا راه نغني غير فيديو راه يصبح ضارب 100,000 المشاهدة ديالي. راه غير نغني غير كلمة على واحد السيدة ولا على سيد راه كيضرب لي مشاهده، بلا ما ندير live د الزواج ونطلع المشاهدة انا على وحده ولا على واحد مساكن ونضحك عليهم في الدين. ربي ما بغاش، ربي نزل عليا النعله، وانا الله رازقني النور من عنده ورزقني القبول من عنده، ولكن انا الله سبحانه وتعالى نزل عليا النعله، نخلط انا الصح مع المزاح وندخل في الدين ونلعب فيه وانا ما فاهماش في الدين، الله يجازيك الله يكملك بعقلك. انا نلعب بجوج الناس في الزواج، انت وانتي وانت وانتي. لا سيدي، سي اللي بغى يتزوج باش يشوفها ويتبعها من الشركة حتى لدارهم، يتبعها سيمانه، من يشوفها تيقاريه يمشي يدق في دارهم. بصح ما تلاقاو يتفاهموا، الله يعاونهم. في ماشي الله يبارك. يدخلوا البيوت من ابوابها وليس من نوافذها، داكشي اللي كاين. انا نطلع المشاهدة ديالي على مراة وعلى راجل، لا ما قالهاش الله، او لا واحد اخر يجي داعم يصيفط ليا سبع انا، وواحدة اخرى نتفلى عليها انا، لا وندخل انا نتفلى كنضحك على راسي، ما كنضحكش عليهم هما، راه كنضحك على راسي. انا منين نبدا انا هاد الزواج كي غندير له؟ واش انا ندخل انا في هاد المواضيع الزواج نصدق الصباح ندخل للخاص نلقاه كله عامر نوامر؟ لا مستحيل هادشي هذا، حيت هذا هو المجتمع ديالنا. une fois كيشوفوا وحده جالسة بالكاميرا وضاحكه وابتسامه وهي ناشطة وعاطيه الوقت لكلشي، كتصبح الخاص كله نوامر. اللهم خليك هذاك الشيء اللي كاين. بصح دائما خلي الثقة لراسك، خليك بعيدة في الثقة احسن لك. وليداتك تبارك الله رجال دايرين بيك، تخلي وحدين اخرين يضحكوا عليك. والله بلا ضحك عليا ما نضحك عليك، الله راه رزقني بعقلي. معقولة. وهذا هو. لا الناس بحالك راه كاين اللي دابا غتعرض عليه بحال هاد الفرصة غادي يقول بسم الله ويبدا يخرمز حتى هو ويبدا يعني والله ما نقدرش انا ما نقدرش على العزيزة ديالي، عندي صنعتي كتوكلني الخبيز حلال انا وعلى وليداتي تبارك الله. واخا انا هادشي دايرة هواية، هاد الغنى هواية يعطاه ليا الله، كنغني وكنشاركو مع الناس، وما عمري في ال live ديالي قلت حلوح لي ولا عطيني ولا صافط لي ولا كبس لي، لا نهائيا. الكرامة حبيبتي فوق كل شيء. ما كنهضرش اقسم بالله العظيم. وتجي وتطلي على العوينة تبارك الله راه كتوصل مع فين وما شاء الله والحمد لله والقبول من عند الله. وعمري ما قلت شي حد ارى ولا حط ولا تكبس نهائيا. داكشي مشاركة الغنى ديالي مع الناس، مشاركة النشاط ديالي مع الناس. كنقول لهم انا راني بنت الشعب، انا كنغني لكل شيء، ولكن ال guest راني كنعمر تبارك الله. ال guest راه بالناس اللي كنعرفهم، ما نقدرش نطلع الناس كلهم اللي في العوينة كلهم عندي، ما كنعرفكمش، وكنخاف شي حد يطيح ليا الهضرة، وماشي واحد ولا جوج كيطيحوا الهضرة. ضروري. مثلا شوفي لالا، شوفي نقول لك واحد الحاجة، حنا عندنا الحقد، عندنا الحسد تماما. كتطلعي لواحد ال live كتلقاي واحد السيدة جالسة ما شاء الله مشرفة، وكتلقى شو شحال الناس كيتفرجوا فيها وهي كتغني ولا كتضحك ولا كلشي كيبغيها، كلشي كيكتب لها لتحت. وكيجي واحد ولا وحده كيكتب لك كلمة كيرمي كلشي، كيقلب لك الكلمة، يطيح لك المعنويات ديالك ويخسر كلشي. وانا اقسم بالله العظيم كنقول لهم شوفوا الناس، انا عندي واحد الكاريزما راه مهنية من القراية، قراتني الدنيا وعلماتني، برا ما قرانيش ودار فيا خير، ودايره مشرف ديالي ما كيقول لي حتى حاجة ما كيوصلها لي، اللي كيبلوكيه كيبلوكيه، واللي كيحيد له ستيلو قبل ما توصل عندي. برافو عليه، مزيان. وشارطه على كاع الناس صحاباتي اللي كيكونوا كنقول لهم حتى وحده ما تقرا ليا شي commentaire خايب، انا خليوني غير في ضحكي، خليوني الابتسامة ديالي معاكم والاغنى ديالي معاكم، حيت هي توصلوا لي كلمة خايبة ايهرب ليا النشاط. ما تقراو لياش الحاجة الخايبة، خليوها، حيت ما ضروري غتكوني واحله في الحلق للناس، لان ما يمكنش واحد ولا وحده غيجي يلقاك هو عنده عقده من الضحك ولا عنده عقده من النشاط، psychopathe مريض. ويجي يلقى واحد ال live ناشط وكلشي تبارك الله كيضحك وكلشي مخرج الطاقة السلبية كلها مخرجها، ما كيعجبوش الحال، ما يعجبوش الحال وكيكتبوا لك كتابه خايبة. يلا ما تقولوها ليش، خليوني في ضحكي ونشاطي. انا حامد الله وشكرا على الامية ديالي، وكنفتخر بالاميه ديالي، وقراتني الدنيا احسن منك انت اللي شاد ستيلو ديالك. انا قراتني وعلماتني الدنيا، وهاد الامية ديالي كبرت بها رجال تبارك الله، ووصلتهم وقريتهم وتبارك الله. كتكلمي احسن من اللي قاريات امينه. وها انا معاكم والله العظيم بدون شحال، والله العظيم انا كنهضر الحبيبة ديالي العفوية ديالي، ما شاء الله. كنحترم راسي باش الناس يحترموني، وكنقدر الناس باش الناس يقدروني، لان يمكن انا العفوية ديالي هي اللي خلات الناس يبغيوني. قلبك زوين، قلبك زوين، ربي يخليك. ماشي العفوية والله، قلبك زوين باينة. والله العظيم كنبغي الخير للناس وكنحترم الناس. كيجيو عندي ناس كنقول لهم شوفوا نتوما قاريين عليا، يمكن وانا ما قارياش عليكم، ولكن انا ذكية وكنبغي الناس وكنبغي نضحك لكم في وجهكم. كنقول لكم الناس اللي بغى يخرج من الحالة النفسية ديالو وبغى ينشط يجي عندي ال live ديالي، مرحبا به، ولكن غير احترموني وانا معاكم، احترموني ونغني لكم كلكم. ياك انا ما كنقول لكمش، ما كنسعاكمش، ما كنقول لكمش لوحوا وعطيوني، انا غادا معاكم بالعفويه ديالي وبنشاطي وبالضحك. اللي عنده مشاكل يجي ال live امينه الحيانيه، اللي عنده stress يجي ال live امينه الحيانيه يخرج منه، اللي عنده شي حاجة خايبة يجي عند امينه. الطاقة الايجابية. الله العظيم، والله العظيم. ايوا واش غدير، كندوز معاهم واحد الساعتين مزيان، ايوا كنضحكوا اختي، وهذا كنخويو القديم باش يجي الجديد. اش نديرو؟ هذاك الشيء اللي كاين. هذاك الشيء اللي قلت لهم قبيلة مع الاخ اللي كان هو كيقلد الاصوات وداك الشيء، قلت راه الناس باغا فين تفرح وفين تضحك مع ال stress ديال ضغوطات الحياه، راه قهرات الناس. علاش دابا الناس كيدخلوا للتفاهه؟ دابا ديك التفاهة راه كاين اللي كضحكوا والله العظيم، كيقول لك انا ما بقيتش باغي داك المعقول وداك هذاك المحتويات الهادفة وداك الشيء، هو طالع ليه الدم من الخدمة ومن الحياة وداك الشيء، باغي هو فين يضحك. ولكن راه ثاني كيمشي يعني كيتوسخ ليه عقليته كتوسخ والاسماء ديالو كتلوث عاوتاني، كيمشي ثاني. خاصنا بحال هكا شي حاجة اللي في المستوى وفي نفس الوقت نفرحوا فيها ونضحكوا فيها. لا لا والله العظيم اختي، شوف انا بصراحة دائما كنقولها لهم، لان كندير live بالكاميرا ديالي من 2019 وانا باقا امينه تبارك الله على طبيعتي. على انا مبليه بالبلدي، مبليه بالقفطه البلدي، مبليه بالسبنيه، مبليه. ايوا المراة المغربية التقليدي. شوفي مبليه انا بالبندير، كنضرب بالبندير وكنغني تبارك الله. ماشي ديال بلادنا. مازال محافظة على التقاليد، اي حاجة محافظة عليها الحمد لله. داكشي اللي رباونا والدينا عليه راه مازال ما تغيرنا، ما غيراتناش الفلوس او المدينة او لا شي حاجة، ما غيراتناش الحمد لله، مازالين شادين على التقاليد ديال بلادنا. وهاد الغنى اللي كنغني التقاليد ديال بلادنا هو اللي خلاني الحمد لله نجحت، هو اللي خلاني تشهرت، هاد الغنى ديال بلادنا والحمد لله كنفتخر به الحمد لله. يعني كتحافظين على التقاليد، على التراث المغربي الاصيل. ايوا شادي تبارك الله عليك، تبارك الله عليك اختي، شرفتينا والله العظيم. انا دابا غندخل غنشوف داكشي ديالك مزيان. مرحبا. ولكن انا ما غادي نهبط حتى غنغدي عليك واحد الكلمات زوينين. مرحبا بحالاتي، الله يجازيك بخير. مرحبا اختي، مرحبا. ولكن هاد الاغنية غادي نغنيها عامة لجميع الامهات، غادي نغنيها لهم. اييه اختي مرحبا بك. جميع الامهات اللي عندهم ميمتو قريبه عليه الله يخليها له، واللي عنده ميمتو بعيدة عليه ربي يسخر له ويوصل عند ميمتو. يلا اختي هاد الاغنية هادي عندنا شي امينه مشاو عند الله، الله يرحمهم ويستر. ايوا الله يرحمه الجميع يا ربي، امين. تفضل. امينه هذا ود دراسة. لا انا تمحدا بنتي، لا انا تمحدا بنتي صغيرة ناعسه، تمحداها باش ما تفيقليش. ربي يخليك. رضي عليا ويا يما، وصلي وادعي لله، وصلي وادعي لله، ودموعي تريب الجبال، ودابا يفرج الله، ودابا يفرج الله. رضي عليا يا يما، ورضي عليا ولا تبكيش، رضي عليا ولا تبكيش، خليني نبكي انا ولا زري وما عنديش، ولا زري وما عنديش. رضي عليا ويا يما، ورضي عليا ومع الطريق، رضي عليا ومع الطريق، وراني في بلاد الناس، وحبك دار لي الحريق، وحبك دار لي الحريق. رضي عليا ويا يما، ورضي عليا وهنيني، ورضي عليا وهنيني، الحبيب انا اللي حبيت، وشاليا وخلاني، وشاليا وخلاني. رضي عليا ويا يما، ورضي عليا ويانا، ورضي عليا ويانا، الحبيب انا اللي حبيت، جات منه الخيانة، وجات منه الخيانة. رضي عليا ويا يما، ورضي عليا وبالنية، ورضي عليا وبالنية، وراني في بلاد الناس، وبالجبال مرضية، وبالجبال محطية. رضي عليا ويا يما، ورضي عليا الله يهديك، رضي عليا الله يهديك، وراني في بلاد الناس، وما بيدي شي عليك، وما بيدي شي عليك. هاكا لاله الغزالة، وتحياتي ليك وتحياتي لكاع هاد الناس اللي في عوينه. تبارك الله عليك لاله امينه. والله تبارك الله امينه عليك. كنت قريبه عليا امينه، انا نعاونك، انا راه شي نعرف. ربي يخليك. تبارك الله عليك، الصوت والحضور ما شاء الله عليك. من الله حيث يكبر بك لاله. من حيث شكرا شكرا. التقاليد ديالنا وديالنا بحال بحال تقريبا، حنا بحال بحال. انت تازيه عيلياك. آه. انت تازيه وانا حيانيه. عرفتيها امينه، عرفتيها من تهزه. لا باينة، لا باينة. باينة. لا من باينة حيث من انا، لا من حيث انا فايته داخله معاها في ال live. داك الشيء يعني عارفاه. لا باينة. حتى هضرتها باينة. ومن هضرتك. وتبارك الله يخليك. عليكم، الله الله يحفظكم. يخطيك العزيزة ديالي. تبارك يلا الله عليك تشرفت يا امينه، بالمعرفة الله ديالك. يخليك انا صحيحتك. دائما الله صراحة كنتبع الفيديوهات ديالك، لان ما شاء الله راه بعض الكلمات اللي كتقولي حاطه عليهم تصاوري باش تصاوري، راه بعض الكلمات لان كيكونوا كيقيسوك، راه بعض الكلمات زوينين كيكونوا كيقيسوك، كيقيسوا داك الحياة ديالك اللي كتعيشيها، وكنحط عليهم تصاوري. وتحياتي لك وتشرفت بمعرفتك. ومرحبا بك اختي في اي وقت بغيتي تدخلي عندي، مرحبا والف مرحبا، تشرفيني. انت لا الاخت ورده وكل المتابعين والمتابعات. بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. وكيف ما قلتي انتينا، كلشي كاينين النص الكبير الناس اللي كيقلبوا على المحتوى زوينة اللي طيبة وخلوقه، لان ماشي كلشي خايب، ماشي كلشي باغي التفاهة، راه كاين النص الكبير اللي كيقلبوا على الحاجة زوينة اللي كتشرفهم وهما وليداتهم، لان كاين اصول، كاين عائلة اللي كتبغي تفرج في واحد ال live، هو وعائلته مثلا، الراجل هو مرته وعائلته ووليداته، لان كتكون العائلة محافظة، ماشي كلشي ناس ما محافظينش، لا. باقي الناس محافظين. الخير في ديما كنقولها اليوم امينه، الخير في امه محمد الى قيام الساعة. ديما الخير كاين في المسلمين، ديما ما عمرو غادي يموت حتى لقيام الساعة، غادي يبقى الخير فينا والحمد لله. الحمد لله، ما عندناش غرض فيهم كاع. الله يستر. هادشي اللي كاين، ما كيمثلوناش، ما كيمثلوا نفوسهم، ما كيمثلوناش هذوك التافهين، كيمثلوا. اييه الله يرحم الوالدين. صح عندك الحق. وحنا اكيد انسان اللي زوين راه كيجي عنده الناس اللي زوينين كيجيو عنده. تماما تماما. الطيور على اشكالها تقع. اييه الطيور على اشكالها تقع. وبهذا كنودعكم حتى انا ونقول لكم تصبحون على ما تتمنون كاملين، تصبحون على خير، تصبحون على ما تتمنون. وكنشكركم. سمحي لي قبيلة جاني التليفون علاش الاخ جيتينا في الاخر ديال المباشر الشاعر، غادي نمشيو، ما كرهناش نبقاو معاك واحد السويعه، ولكن جيتي مبطل. لا prochaine fois ان شاء الله راه كيبقى ال live مع التليفون. نعم جاني التليفون ماشي مشكل. جيتي راه شفتك طالع شوية مشيتي، معليش مرة اخرى ان شاء الله. دابا انت عرفتي في العشية ماشي في الصباح، انت الاثنين والجمعة ان شاء الله. درك كاين فاطمة بزاف، انا كندير وليت لا دير بوها الدار، فاطمة بوها الدار باش من نوصل ليها تخرج. انا ها انت كنكون انا قلت لك راه في الليل ماشي مناصرة العشاء، كندخلوا ان شاء الله 8 في الليل ماشي في الصباح. ياك انت في فرنسا التوقيت ماشي واه كنكون نتفرج، كتخرج لي واحد الدويره كنوصل ومن تما فاطمة. المهم كان فاطمة انت غتدخل، انت تصنت لي غتدخل. ولكن كنكتب فاطمة يعطوني اتجاه اخر. لا غتكتب فاطمة بالفرنسي وبوها الدار، يلاه كدير BOI باقي كاع ما كتكملها كيطلع لك ال profil ديالي لابسه الكحل وهو فيه الاحمر. سكرينيها شوف واش كيعرف. صافي عرفتي كيفاش صافي، وتولي غتورك على ال profil تدخل عندي. واه علاش في الاخر انت داس هذاك واحد الخطرة داك الكلام تاعك اختك لا تغرك زوجتك، هذه قصتيني منها بزاف. اختك لا تغرك زوجتك، ولا عاد مشيتي لها، راه هي اختك قبل ما تكون هذيك زوجتك، راه اختك هي الاولى. واه كانت هذه اختي كما قلت انا، باها وخوها وكذا. نهار اللي هذيك جات الله يحفظو ويستر واحد المراة تخرويض وفمها خانزون معايره. والله العلي العظيم يا لطيف. شوفي انا ما كان كني ما كنشرب sport، الله يحفظه ويستر الحمد وصافي. لله. وانا عندي كد العهد هذاك اللي كيخسر الهضرة ما يكونش مرض. عندنا ما نديرو بهذوك والله الناس، الله يحفظنا المهم منهم. حتى غدوه ان شاء الله بحال هذا الوقت. لا ماشي غدوه، نهار الاثنين، نهار الاثنين موعدنا ان شاء الله من 8 حتى ل 11 كنحبس صافي ان شاء الله. سي مرحبا بك الشاعر، مرحبا بك. الله يحفظك. يلا سيدي في امان الله وتصبحون على خير. يعطيك ما تتمناي. كنشكركم كاملين المتابعين ديالي، كل واحد فيكم دخل ونورني في هذا ال live وقال كلمة زوينة وشاركنا هذا ال live بكلمه، بمداخله، باي حاجة، بال j'aime، partage. شكرا كثير ليه وكنتمنى لكم الخير وحبكم في الله، كل واحد فيكم كبير شانو وصغير شانو. يلا في امان الله. الله يحفظك يا بنتي، الله ان شاء الله، يحفظك ما شاء الله. الله.